هذه قصيدة فكاهية ولكن معبرة، كلماتها باللهجة الجزائرية جميلة جدا، إن شاء الله تعجبكم. نصحوني مرة صحابي بالزواج وقالوا لي بركاك من التعواج، راهي رايحة تديك المواج إذا بقيت في العزوبية. بقيت نطلع في الحساب ولقيت كلامهم صواب، وفي الغد بعثت لهم نواب يطرحوا لأهلي قضية. بابا وافق في الحال وقالوا نجيبوا بنت الخال، ويما جاها في البال يخطبوا لي وحدة بدوية. تفاهمنا على بنت المدينة، قالوا فاهمة ورزينة، راهي تمخمخ في الكوزينة وتطبخ طبخات زينة. عاونا وقصدنا الدار حاملين في يدينا النوار، ودنا وحنا زوار قاصدين بنت معينة. الخال في بنتو شكر ويزيد، قارية وما تركتش المسيد، وصحيحة كي الحديد بنت العلم والتربية. قلت واش هي الشروط؟ راني صرت ليكم مربوط، ومالي عندكم محطوط، ونزيد لكم الشهرية. قال لي يا وليدي سجل 20 صباط باش تبدل، و50 سروال مفصل ويكونوا ضيقين شوية، وزيد كيلو ذهب صافي جيبو وانت زاهي، والشنتوف ما هو كافي راني درت فيكم مزية. بنتي راها غاية وشريفة ما تتركش يدها خفيفة، 20 خاتم في القفيفة تحطهم في يدها هي، وسلسلة غالية ما تنساش، والمليون لازم يكون معاك، والحايك مرمى لازم تلقاه وتقدموا لبنتي هدية. قال لي يا السيموح بالك تنسى خيط الروح، باش يزيد البنت الروح تبقى لك ديما حية. تشري لها 10 كباش والدجاج مشوي ما تنساش، وزيد لها متر قماش، هذه حاجة رمزية. بنتي ما تضربش النشاف، ومن الحمام تخرج بالتلحاف، وشعرها جيب له حفاف، وتزور صاماغ كل عشية. الطفلة نطقت من هيك يا بابا لازم تنهيه، يتركني نحكم فيه ويمشي معايا بالنية. قال لي الشرط ما خلاص نقراو الفاتحة قدام الناس. قلت له راني لاباس ومنين نهرب يا خويا. درنا العرس نهار الخميس وكثر فيه الهراج والتهراس، المطرب يخلط على الناس والدرباكي يعفس تعفاس، والجمهور راهو نعاس والبراح يبرح شوية. جابوا العروسة للبيت، كي شفتها من الخوف بكيت، شعرها على الطابلة محطوط وراسها من الشعر مزبوط، رافدة معها 10 قطوط تلعب لعبة هزلية. لقيتها مركبة قطع غيار، شعرها وحواجبها والشفار، وكي ضحكت كل شي طار، هذه ماركة عصرية. قالت لازم نبقى حرة ويماك لازم ترميها برا وما تكثرش الهضرة، أنا طفلة متحضرة. قلت يا مرا لازم تفهمي، ترفدي حوايجك وخطيني. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا وضع الإعجاب والاشتراك في القناة. نراكم على خير.